بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكملو في التمرين رقم 7. قعدونا دو زيكزارسيس باش نكملو لا سيري. الوغ التمرين هذا قالنا عطانا اف دو اكس ايكال او اكس كاري موان زا سور اكس، وقالنا بليك اف دو زيرو تيكال زيرو. واش قالك لا بروميير كيستيون montrer que la fonction f admet une fonction réciproque notée g. Donc f-1 de x est égal à g. قال لك montrer بليك f admet une fonction réciproque. بون باش نبينو بليك دالة تقبل دالة عكسية لازم نبينو بليك الدالة هادي راهي بيجيكتيف. الوغ باش تكون بيجيكتيف لازم تكون انجكتيف و سورجكتيف. وباش نبينو هاد الزوج هادو il suffit نبينو بليك الدالة راهي مستمرة elle est continue et monotone، رتيبة إما مزايدة إما ناقصة إما ثابتة. نجو للتمرين، الحل تاع التمرين هاوليك اف لي اكس كتبت واش تساوي كون اكس est différent de 0 voilà quand x est égal à 0 est égal à 0. Montrer que f admet une fonction réciproque f-1 f admet une fonction réciproque c'est f هنا est équivalent f est bijective pardon. Donc باش نبينو بليك اف est bijective لازم نبينو بليك elle est continue et monotone كيما كنت قلت. دونك باش ندرس الرتابة اشتقيت الدالة فوالا كيما راكم تشوفوا طاحت لي هاد الدالة من شكل 2 اكس موان زان او اكس كاري بلس 1. هاد الشكل من الدالة باش نديرها صفرية تساوي صفر وندرسو الإشارة تاعها ما تقدرش. بون عندنا المقام راهو موجب بيان سور لازم ما يكونش يساوي صفر، والبسط باش ديرو يساوي صفر ما تقدرش. الوغ واش درت انا اشتقيت هذه البسط هذا اشتقيتو ودرس الإشارة تاعو واستنتجت من جدول التغيرات بليك هذا اللي هو في البسط موجب. اسكو سي كلير؟ نورمالمون كلير. اذا ما كانش اي سؤال، اذا كان كاين اي سؤال بعثولي. هذه بون عندنا حنا 3 ميثود باش ندرسو الإشارة. اما ديرها صفرية وتخدم عادي كما كنتو ديرو في الباك، اما ديرو الطريقة تاعي هذه دوك تشوفوها، اما بون كاين كلكو بروف داروها في الباك، اما تقسم المجالات كون اكس appartient 0 plus l'infini فوالا واش كاين، كون اكس appartient moins l'infini moins 1 فوالا واش كاين. نجو لهنا واش راني داير. الوغ هاذيك اكس كاري سوبيريور زيرو، هذا راني داير بوين دانتيروغاسيون معلباليش الإشارة تاعو. اون بوز اش دو اكس ايكال لهذا البسط هذا، ومع اشتقيتها طاحت لي هذه، ومع بديت نسامبليفي خرجت لي على فان قاع 2 اكس فوا 4 اكس كاري بلس 1 او اكس كاري. هذه عندنا هذه موجب، هذا 4 اكس كاري بلس 1 راهو موجب، 2 اكس راه ينعدم في صفر ويغير الإشارة تاعو كيما راكم تشوفوا في الطابلو هنايا. دونك اش بريم اي دو ميم سين افيك 2 اكس، اش بريم 0 موان لانفيني بلس لانفيني بلس موان. هنايا درت لا ليميت دو اش اكس كون اكس لونفير موان لانفيني لقيتها بلس لانفيني، هاني كاني كاتبها هنا ما درت بوك لي ديتاي هما. هي سهلة نعاودو برك نلقاوها. idem pour quand x l'envers plus l'infini. دونك هنا نستنتجو بليك هنايا اش دو اكس هذا اللي هو البسط الفوقاني اللي كنا الفوق، نستنتجو بليك اش دو اكس elle est positive. donc puisque h est positif alors واش قلنا f est croissante parce que المقام toujours croissant. f est strictement croissante. نجو la suite. On est vu que f est continu et monotone sur R, alors elle réalise une bijection de R à R. Puisqu'elle réalise une bijection, donc elle admet une fonction réciproque.
اونيك بيان سور. كي تكون دالة عكسية لازم تكون وحيدة. نجيو السؤال الثاني اللي قال لك، نعاود نقرا السؤال. ديتيرميني لو ديال او فوازيناج دو زيرو à l'ordre 3 de f et sa fonction réciproque. دونك بون دو اف سي سامبل. نجي لهنا هاذيك اف لي اكس ايكال، نكتب ديال تاع اكس او كاري، ها نكتبتو واحد بليس اكس او كاري سير ان بليس اكس اس 4 ناقص واحد من واحد مع واحد تروح مع هادي. هو قال لي ديال 3 دونك البسط لازم يكون بدرجة زايدة على المقام بحبة باش نطيح في راني حايب اللي هو ديال 3 هاوليك. ودوكا البروبليم وين راهو كيفاش نديرو ديال تاع الدالة العكسية. هذه اللي عفسة جديدة في التمرين وهي حاجة جابة. دونك واش درت انا؟ اون كونستات كو اف دو زيرو ايتيكال زيرو. هادي كي نجيو نعوضو هنا اف دو زيرو ايتيكال زيرو. دونك اف موان زان واش تمشي العكس. بون اف زيرو ايتيكال زيرو، اف موان زان شنو تجي منا تديني لهنا. اف دو هادي تساوي لي لداخل، دونك اف دو زيرو هادي تساوي لهادي. دونك راني كاتب اكريفون لو ديال دو اف موان زان اون زيرو الور 3. اف موان زان دو ايكغيك هنا بلاصة اكس درت ايكغيك متغير برك ماشي بروبليم. نطلع شوية وقع. الور اف موان زان دو ايكغيك ايتيكال زيرو. الدرجة الأولى هاذيك زيرو لقيتها. اف موان زان دو زيرو ايتيكال زيرو بلوس ا ايكغيك بلوس بي ايكغيك او كاري بلوس سي ايكغيك 3 بلوس ان بتي طو دو ايكغيك 3. يا خي هكدا الديال جينيرالمون يجي هكدا من الصغير للكبير. اكس اس صفر اكس اس واحد اكس اس 2 اكس اس 3 ونجو رايحين. طري بيان. دونك واش درت؟ عاود كتبت اون اف دو اكس ايتيكال هاوليك هادي كنا حسبناه ديجا، ومن بعد هادي درتها اون بوز ايكغيك ايتيكال هادي كاع ايكغيك ايتيكال هادي الأخرانية. الور دونك هذا عندي دوك نحسب هذا ونحسب هذا. دونك ايكغيك او كاري واش تساوي اكس او كاري. دونك وعلاش ايكغيك او كاري تساوي اكس او كاري؟ باسكو راني كاتب هنا اونتر بارونتيز باش نفكركم. on ne prend pas l'ordre qui dépasse 3. donc on prend que l'ordre 3 ولتحت، l'ordre 3 لتحت. دونك هنايا هادي وكاري هادي وكاري هادي بون هادي كاع وكاري واش تولي ا مربع هاوليك اكس مربع زائد بي مربع هادي ديباس 6 بلس 2 ا بي واش تعطيني اكس في اكس اس 3 اكس اس 4 ما نديهاش باسكو ديباس 3. نفس اكس ايكغيك اس 3 يساوي اكس اس 3. واش درت اكس كاري اللي هي ايكغيك اس 2 في ايكغيك ما ديت غير لورد 3. دونك واش عندي اف دو موان زان لي اف لي اكس هذه كامل. هذا هو المتغير هنا هو اف لي اكس. واش يساوي بون زيرو هذا الفوقاني ما كتبتش زيرو، كتبت مباشرة ا ايكغيك هاوليك ايكغيك هذا هو اللي هو داخل اكس بلس اكس اس 3 على 2 بلس بي ايكغيك كاري اللي هو اكس مربع بلس سي اكس اس 3 اللي هو ايكغيك اس 3 بلس ان بتي طو دو اكس اس 3 ايتيكالا هنايا وشنو ننشرتها و سامبليفي خرجت لي ا اكس بلس بي اكس كاري بلس ا سور 2 بلس سي فوا اكس بويسونس 3. alors وين لحقنا؟ et on sait que f moins 1 de f de x est égal à x. هذه كنا درناها ديجا مع لا سيري بريسيدونت. وهذه اذا واحد مش مقتنع بها ماشي مشكل، ندير فيديو ونعاود نفهمكم كيفاش جات هذه f moins 1 لي f de x est égal à x est égal à x plus un petit taux de x puissance 3. alors par l'unicité de DL on en déduit que parce que كي نكتبو DL donc كاين ان سول DL. كاين قانون يقولنا بليك DL اذا كان دالة قبل ان ديفلوبمون ليميتي au voisinage d'un nombre ولا زيرو ولا دونك il est unique. هذه يعني كاتبها هنايا. دونك
واش درت المساواة ما بين هادي وهادي اللي هو a x plus bx au carré a plus a sur 2 c x أس 3 plus voilà est égal à x. donc هنايا معناتها a est égal à 1 b x au carré donc b est égal à 0 ما عنديش هنا x au carré وهذه تاني a sur 2 plus c est égal à 0 باسكو ما عنديش x أس 3. bon la suite on a la suite. Voilà la suite. خرجت لي a est égal à 1 b est égal à 0 a sur 2 plus c est égal à 0 a est égal à 1 b est égal à 0 c est égal à moins 1 sur 2 donc f moins 1 de y est égal à y moins 1 demi y أس 3 plus un petit taux de y 3. هذا هو الديال تاع la fonction inverse de f. enfin دوكا نقدر ندير f de x ماشي مشكل هذا شونجمون دو فاريابل برك هذا مشكل. إذا كان سؤال نعاود نكرر راني نشوف راكم تبعتولي في جيميل دو بريفيرونس كومونتيو في لا فيديو هادي باش صحابكم زيد نعاود نكررها باش اللي يجي موراها يشوف السؤال يستفاد مهم هو يستفاد من السؤال هكذا. ان شاء الله نورمالمون سي بون. مازال ليكزارسيس نيميرو 8 ماشي مشكل. بالتوفيق.